خالد يوسف كتيني ديون مي قارن يوسف الشعشع يا خاكا كينيا يسدتنا تاع يحيى هكا كتيني برمي مزورا قفغن لي نوفمبرست يا خاكا كينيا قفغن ذا كينيا دي لا ريجيون يفرحونين هكا حكوا لنا هاد الشطوح في لاطاك ني غنتيزي الجامع عيني ميس شفيض ام كيديروه كيناس ان ويكو قلال عيني ميس شواتينك في كان غتيد في لاطاك كينيا هكا ولا كل حال بسم الله الرحمن الرحيم. نتخلص كوتيزاسيون الميدا سمير غير الجمعان الناس الساكيني أديب أدبان فرنسا ذي الجزائر الفرق اللي كان إلا لولي ساقاها مزيان الكوخا ماشي يخدم لي مرسي نبوي مرسي الأربعة قديمت قال الشيخ محمد ولا بهذا مزيان أكاد نشجع أداولي برانية شجعت هادشي هكا قوي شجعان فوالا شجعان ولات واحد قال سعيد يا شي ما كاع مزيان شجعت أنا الشيخ محمد الشيخ محمد أداوي ولا مقارن لا بوشطا خاطر بيقول السنانة ذلمو كان الأيلي ولات شجعتنا في زوزو أول نوفمبر سيكوت كات كان أسلمو أننا ستافض ينسى هذا نص اللوبر يتفاجئنا لقاء يقيم الزيت وفارماسيا اللي ولو ما لا تحبس الكار أتصبهم تروح ديريكت الغوص أتفق بقرا جوغان السليم كردو يلدا إيش مسدي كان يدويلو أكيد وبظن أنا الميدي صوب زراه لي أهلا القهوة سوى القهوة نتاي كاريز ويشو ضاريس يعاودها باب الطهرة كان يتفضل تاكسي فقد يولي تيدير الشيخ محمد الو دوثنيا لأن ما عند الشيخ محمد اسميت بغدار لينا إناس نلمو معنا الشيخ إناس تكشم القرى فتقيمة إناس يقولوا بلي تسلاعنا إناس ميزول إناس هادي قميون دا نقالو أتفهم هادي قميون دا نقالو الإنسان يكون يدي العين ونفيق قيم لكن هي غادي برانية والسينيون ثودان الزولان وخام الشيخ محمد اسمي زولان الفام كل ولي راسا خميس وني قيم كان دي سندي يقيم مع بوش طهرة كذا نقالو إليس ثروة شي خدام من ذا الناس اش قاعدة مع الشيخ إليس يا سيدنا الكريم روحه قالوا ليه لمو ولا كان مالك شيء فلان ما تجي فلان اروح عند دينا في حالينا الشيخ محمد وثن سيدة الكير طبعا انا متى الشيخ محمد ولا بعرف مزيان نكذب لي ساقي انا نقول لي بنسيان لونيس يبغى المرقة يبغى ذا ندغلي أنا يبغى المرقة تشوف المرقة لكن يبغى الله بكسوم ذا وينات ذا كسوم الزواج الذاتي أنا نروح أنا أمي
انا بيت الشيخ ما عنده ربحها مزيان. نوفا كريم خطا بروند. نوفا كريم تبغينا. وكي كيري فرانين النيا. لا انا كريم خطاي براني. الو إلا بقى بوش طهراقي. نعم. بس رودي بويضان. يلا دابو ساعتين على ربي. نعم. شقا عندها الزوجة ديالو ربحات بالدور. خاطر يظني كان هي اللي كونتاكت، علاش الكونتاكت يظني؟ خاطر يبيان كان. يبوي الطهر من الدور. ربحات بالدور. إلا سعيد والقاضي في الزيت. والطالع أنا شقا بويتي. إلا يودي بوعيد ذا الشيخ سي محمد أبو زياد سقار. لا غاد مسكين وزرارة يميس على الحرارة. بويتي إلا يوم سعيدة كي توريث يداد. اسميس؟ والله بس اسمي مع إلا هو يبنى في رمضان قالنا سالو محمد. سالو محمد في السنة كل عشر. قال سيدي يلا ولا ميدني غلي ولينا غلا ياشي سي جعفر بني كيديرو هذا ثاني واحد دوكا سي روحو يفكي غاساتر ما عندي ما عنده ربح مزيان بغد سيريا الكازل سي عياشي سي جعفر النقد ثبوحات النقد لاكرونا وكي في بطن دا غورسن ثمكو حتى كي كل كورونا دا كنت نتبوا زيد غورسن غورسن اي خاطر لا يولد قال سيكو عندك ستانسيال يمي تساوي دي دانا سيلاكي كان دي دان صافي انه نيك نديف كان دوي كي دانا كي ديف كان ستادير ساعه غاشواري ازيغتي كذا غاشي ما مقال نقد السبريد السيدة أفيغ ديريك تصدقني غاقل مزال الحال وجيغ دافت لا اللي بختار دوسان وجيغ دافت دينا بوي مسيا نبوي لك الوزارة مزيان حاشا كيسير بوي مسيا نبضى لنا نوفا وسان نوفا مع بوش طهرة قبل وسان أول نوفمبر سيكون كاتا وي لغاية فانا البرامج الجمعة دقيق الشهر شاين تيمس دغيا التسير سحمنا المعقا دم داك شكول قيب صغار سمانا غور سكسو تشاد النوبة اللي فوق الماكلة يجي قمرنا الليل فانا كانت قفات دخلوا منا كسنا كل طراس نروح أنا رشيدي مشى سنقلا لا إله إلا الله وكيما كان دا سوجد كانت حضرام كان يمان نون إوا شو مي تنجمع ما كان دا شي تبغى ما تخدمم أنا كمين نجمع مي تنجمع ما كاين السير تاكيني إكزاكتومون مازال غدني